الله عليك. سير سير. اوه اوه يا ودي يا ولا هذا ما في تحشي. يا ولا. عز. الله يحفظك الله يحفظك. الله يا سلام. الله يشافيك. امين يا رب العالمين. امين يا حاج، الله يطول عمرك. تبارك الله عليك. واه كاينه. اذا تبارك الله عليكم. الله الله، واو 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 واو، ما شاء الله. اذا هذه الاجواء ديال الوعده السنوية ولاد منصور السعيديه. بصراحة جات الناس من انحاء المغرب وخارج المغرب باش يستمتعوا بالجمال ديال هذا التراث المغربي. كلشي بخير. سير يلا. تبارك الله عليك تبارك الله عليك. عطيها المكحله. كي داير شوية؟ بخير، امورك ثانية؟ الله يعطيك الخير، الله يحفظك. روح اخويا روح. السلام عليكم حاج، على سلامتك. راك مزيان؟ بخير، كلشي مزيان اسيدي. مرحبا بنا عندكم في الوعده ديال ولاد منصور. كي دازت الامور؟ كلشي بخير الحمد لله. الله يحفظك الله يحفظك، الحمد لله. بارك الله فيك، شكرا، بارك الله فيك، الله يحفظك. اذا الاجواء تبارك الله رائعة هنايا في ولاد منصور السعيديه، اللهم بارك. وهاد البلاصة هذه فين كيعمروا البارود. تبارك الله عليك. الله يحفظك، راك توكل البارود. الله يسخر، الله يحفظكم. انا هاك عطية، هاك تبارك الله عليك. هذيك تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يعطيك الخير، الله يحفظك. دعوه من رجله. الله يحفظك، الله يبارك فيك. انا خويا الاجواء ديال الخيل والبارود. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم، الله يعطيك الخير، الله يحفظك. غنشوفوا هذيك الطريقة اللي كيقدوا بها المكحله. نشوف كي داير شوية؟ بخير هانيه، الله يعطيك الخير، الله يحفظك. موسم الثانوي ديال ولاد منصور. انا خويا تبارك الله عليك، مزيان، الله يحفظك. هاد العملية ضروري خصك ديرها باش البارود هكذاك. تبارك الله يا سيدي، الله يحفظكم والله يسهل الامور، الله يحفظك. روح الفردية صاحبي، قبط عليا. الحمد لله والشكر لله على هذا المنظر الجميل. بصراحة بلادنا فيها ما يتشاف وفيها ما يدار، والحمد لله والشكر لله. تبارك الله عليك. الله يعطيك الخير، الله يحفظك. سير، تحياتي. انا نسولك اخويا، بشحال معاهم انت تركب فوق الخيل؟ شحال كاع مثلا؟ 10 سنين، 7 تبارك الله، الله يبارك. والحمد لله هاد الوعده ديال ولاد منصور عندها واحد الطابع خاص. اللهم لك الحمد لله، الله يحفظك. وناس الخير وناس الكرام، الله يبارك فيك. امين يا رب العالمين، الله يعطيك الخير. شكرا انت، الله يوفقك، الله يحفظك. الا بغيت تشوف هذا المقطع ديال عبد اللطيف القنوري. عبد اللطيف القنوري، واه بارك الله فيك. امين، شكرا. روح اصاحبي روح، تبارك الله عليك. الله يحفظك، الله يبارك فيك. اوه يا خويا، واه ايوا. ايوا المباشر مباشرة معكم من الوعدة ولاد منصور اللي كتقام كل سنة في هذا الموسم هذا، اللهم بارك. وهذه وعدة سنوية صراحة، الجو رائع، جو عائلي على رقصة الرقادة، اللهم بارك. روح يلا دير. الحاج الحاج مزيان مزيان. ايه يا ولدي اديروا الاحتياط وقلعوا الحبة. وتحياتي الشيخ ديالنا السي بلال. اخويا ناس حفير. والله يا ودي الله يعطيك الخير، والله الا بخير السي بلال، الله يحفظك. رانا حاضرين هنايا الحمد لله الوعده ديال منصور تاع السعيديه. الله يعطيك الخير. وكي داير الجو هنايا راه مخير الحمد لله، والله لا الحمد لله والشكر لله. الزينين بارك الله فيك، الله يسخر فيهم. والناس تبارك الله كرماء ومضيافين الحمد لله، بارك الله فيك، الله يعطيك الخير. ها هو الصديق ديالنا تبارك الله عليك الشيخ رضوان، تحياتي تحياتي للمغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. الله يحفظك. ورحنا فرحين بهذه الوعده ديال السعيديه تاع ولاد منصور وفي خاطر المغاربة فين ما كانوا، ويحيى سيدنا ويحيى المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. الله يحفظك. والشيخ ديالنا تحياتي، الله يحفظك. طوع الزامر اخويا، طوع الزامر. تحياتي.